قصيدة شيخ الإسلام الحاج إبراهيم بن ياسر الحولقي يقول فيها: غالي غالي الحب مغدما متى غضا، محمد طه الهاشمي وقد مضى. فأحببت طه الهاشمي بطبيعته وقد زاد حبي أن بدا من الرضا. وأحببته ما دمت حيا وإنني لي الحب حتى يمسى الجفن ومضى. ولملا ورب الناس طرا يحبه وأعطاه حتى عاد عنه مفوضا. ثم بايع المختار بايع ربنا وذلك حكم في الأوامر والغضا. تذكرت مختار الخلائق موهنا تدا لي بي الغراء وأرضى بما قضى. إذا إذا تميراج الرسول فهاج لي كفائن منها أرتج القول والرضا. فدادك يلهيني أبيت مؤرغا وقد شاب فولي وهو للحب من غضى. لك الله لا حلف لعدك نازي فأحجاني لله ربي إذا ارتضى. جزى الله شيخا قادني لوداده جزاء كريم نيم شيخا ومرتضى. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب كلهم غدوة الرضا. عليك مدى الأيام ما قال مغرم قضى لي غالي الحب غدما مدى غضا.